هل تعلم أن دواء السعال يمكن أن يكون أملاً جديداً لمرضى باركنسون؟ دراسة حديثة أجراها معهد لاوسون للأبحاث الطبية تكشف أن دواء أمبروكسول قد يبطئ تفاقم الخرف ويحمي الدماغ. عندما تناول المشاركون الدواء ظلت أعراضهم النفسية مستقرة، بينما تفاقمت في المجموعة التي تناولت دواء وهميا. هل يكون أمبروكسول هو الطريق لتحسين حياة مرضى باركنسون؟